السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم عبارة عن douche encastrée. حنا كنا دوزنا l'installation ديالها عادية، عاد قالك مول الدار خصو يعدلها encastrée. جبرتونا دابا نبدلوها له. كما كتشوفوا هذا mitigeur ديال encastrée، mécanisme ديالو صافي شبرنا l'axe تمايا وساعد شوية فلو كانت فيها شي 90، دابا رجعت مترو. كما كتشوفوا دابا انا حفرت شي شوية تمايا باش نريغلو mécanisme. دابا اول حاجة هو نخدمو، كما كتشوفوا هذا هو mécanisme فين هو. دابا كنخدمو ب téflon liquide، كما كتشوفوا هذا هو اللي كنخدم به. دابا رجعت في الاول كنت كنخدم بال téflon، حتى ال téflon مزيان، شني هذا مزيان كيموت مع encastrée. نتوما عارفين داكشي كيتدفن باش ما يوقعش مشاكل. عندنا هادو ال raccord ديال PPR mâle، كما كتشوفوا هذا هو ال mécanisme. صافي كي كنخدمو على هاد الطريقة ساهل. المهم هذا mécanisme ديال ال douche encastrée فيه trois positions كما كتشوفوا. كنحتاجو pince à gaz، وكنحتاجو téflon liquide و les raccords، خمسة ديال les raccords، لأن كاين بارد والسخون و trois positions، ثلاثة ديال positions. كما كتشوفوا هو ثقيل شي شوية، فهمتي، في الهبط ديالو. كما كتشوف خصك تكي شوية، صافي كتعمل على هاد الطريقة هادي. دابا انا خدمت بزاف ديال الدوتات ورتاحت، عجبني لا ال téflon، فهمت. كتسنى واحد نص ساعة اذا كطلق الماء صافي ما تخافش، هو دغيا كي واخا هو كيبقى لازز داك ديالو كيتعاطل باش يبس، ولكن انا قلت لكم طلق الماء ما تخافش، واحد نص ساعة صافي كتعدل هيدا كما كتشوفوا. صافي وكتزير في ديك في وسط ال mécanisme، كتزير مزيان على هاد الطريقة هادي اللي غنعدل دابا كما تشوفوا شنو كاين. انا ما بغيتش نهضر في الفيديو، في وسط الفيديو اللي كنت كنسجل على حساب الصداع، عندي الدراري خدامين تمايا الصداع وكذا وهادي، قلت انت نمشي للدار ونتكلم في فيديو حسن. صافي كدورو هادي كتشبر pince à gaz، كتبري واحد، كتزيدي واحد جوج دورات ولا دوره وحده، صافي كتزير مزيان. صافي ما تحمقش راسك مع داكشي، يكون ان شاء الله ناضي كما كتشوفوا. صافي نزيدو اخرين عاوتانيك، نزرب الفيديو شوية باش ما نضيعلكمش الوقت ديالكم. صافي كتعدل داك ال liquide téflon، دابا موجود ولا كيتباع، كان قليل شحال هادي، دابا اي droguerie تقريبا عنده. ثاني خصكم تشوفوا تقراو المعلومات ديالو، خصكم تشوفوا لي الدرجة ديالو كيستحمل درجه الحرارة بزاف على حسب البارد والسخون، على حسب السخون باش ما يذوب ما والو، فهمتي. صافي كتلصق ديك البوزيسيونات كاملين كما قلت لكم، بارد والسخون وثلاثة ديال البوزيسيونات كما كتشوفوا. انا كملتهم هنايا، نقصت من الفيديو باش ما نطولش عليكم. ها هو كيجي لهاد الطريقة هادي. صافي ال mécanisme كيجي فيه الميزان، كيجي فيه كلشي. المهم يجينا تما كما كتشوفوا، باقي نزيدو نحفرو. هادشي اللي كاين نشرح لكم دابا ان شاء الله. المهم نبداو بنتاحة هذيك ديال حق ريفو، كيجي تغسل بها رجلك اذا تصودا به، فهمتي. وعلى اليمين كيدخل البارد، ديما على اليمين كيدخل البارد. دابا التليفون مقلوب، المهم هذاك هو على اليمين، ملي غتقلب ال mécanisme يرجع على اليمين، والشمال كيكون سخون، هذا معروف. وتما ديك اللي كتجي ديك الرشاشه الفوقانيه الكبيرة اللي كتهبط عليك الماء بحال الشتا كما كنقول دائما، وهذه ديك اللي كتجي باليد تليفونه ولا كل واحد شنو كيقولوا له داك. المهم الرشاشه العادية اللي كتهزها بيدك. ان شاء الله ديك تن finition نكمل لكم finition ديالو. دابا هاد الفيديو هي الطريقة والشرح وصافي، وفيديو اخر ان شاء الله اللي ملي تكمل الجليج ونمشيو نلصقو ديك الساعة نوريكم طريقه التلصيق وكلشي. عندي بزاف ديال الفيديوهات ديال الميكانيزمات هادو ديال الدوشيدات الضوء، المهم بزاف ديال الحاجات encastrées سنزلكم، غير الوقت ما كاينش باش كنزل وساهل. كما كتشوفوا دابا هنايا كنسودي PPR تمايا فيهم، انا كنوجد كلشي في الارض عاد كنمشي نريقلهم تمايا، فهمتي. ساعة كنبقى نربط بالسلك وصافي كما كتشوفوا. المهم دابا كندي العبارات كنريقل ثم كتشوف خدام بوحدي ولا خدام لا والو، فهمتي. هادشي اللي كاين الخوت. المهم هادشي هذا ساهل ماشي شي حاجة، هادشي ساهل، خصك تكون عارف العبارات وتعرف تسودي، ضروري خصك تكون عندك واحد الخبرة، يعني ماشي هي جي وسودي كما كتشوف. راه الحمد لله حنايا اكثر. من 13 سنة ديال الخبرة ديال الضوء والماء، يعني ما كنخدموش هيدا والسلام، راه عندنا خبره كبيرة الحمد لله. هادشي اللي كاين. كما كتعرفوا ال domaine ديالنا حنا الضوء والماء. الضوء قريتو في 2011، 2012، 2013، قريت عامين، قريت électromécanique اللي فيها الضوء وفيها بزاف ديال الحاجات، وشبرت ال domaine ديال الضوء. من تما وانا بالضوء، وتعلمت الماء تعلمته في 2013 الى يومنا هذا. كما كتشوفوا حنا كملنا هذاك، صافي، حنا حفرنا، كملنا الحفير. دابا نقطع هذا لان هذا كان mitigeur عادي. انا قلت لكم عدلنا عادي في الاول، عاد جا عندنا من الدار قال لك عدلنا encastré، قلنا له مرحبا، ما عندناش مشاكل في هادشي هذا. كما كتشوفوا الخوت، ما وريتكمش كيفاش كنت كنسودي ديك الريوس وكيفاش عملت السكل، على حساب التليفون ما عندي كيفاش ننزلو، وصافي كيجي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. والاخوان نتلاقاو في فيديو اخر، معاني شي فيديوهات اخرين تا هما الشرح وداك الشيء ديال العبارات ديال كلشي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.